Oh recall the axe. اوه لا لا، انا هيك بنعجق زيادة، لا لا لا. Welcome back guys، معكم حسان سالم، واخيرا خلصت اللعبة تنزيل. طول الليل وانا عم بستناها تنزل. 45 جيجا على ال PlayStation يا جماعة، بس God of War تستاهل، وكريتوس رجع. Hey، let's go new game. Oh، give me a story. هاي easy، normal، okay، balance، experienced. طيب، challenge، هذه hard. Give me God of War. Oh, this difficulty cannot be changed mid game. هذه اصعب اشي. لا، خلينا على ال balanced experience، تجربة متوازنة اللي هي ال normal يعني. Oh، Kratos is back and he's very angry. Oh، هذه بصمة ابنه يمكن اتريس. على قد ما انا معجب بشخصية كريتوس، على قد ما انا خايف منه. Oh، press R1 to swing the Leviathan axe. بدنا نقطع الشجرة؟ ليش يا زلمة، ليش؟ كل اشي معصب منه. كمان واحدة. المفروض انت من ضربة واحدة تهدها هي والعالم كله. Oh، okay، هذا بيستناني قاعد. معلش كريتوس، انا لاني معجوق فيك وفي اللعبة الجديدة. خلص خلص. لك شو ماله؟ شو ماله هذا؟ أنا منبهر بتعابير وجهه. Oh، Found some. Get in the boat, boy. اذهب إلى القارب يا بني. ليش مخبي إيده كريتوس؟ Oh، ايه. دقيقة دقيقة. Okay okay، هذا اشي سهل، كأنه حمل قطنة، حمل كلينكس على ظهره. My God. Oh، let's move. Okay، الكاميرا محدودة لحد الآن، بس هيك بقدر أحركها. حامل جذع شجرة على ظهره، it's very easy. على فكرة هاي الجروح اللي على إيده Still want me to tie it to the boat? بتهيألي انهم آثار سلاحه القديم اللي هم Blades of Chaos، شفرات الهلاك. هذا سلاحه القديم في الأجزاء القديمة. Okay، let's go to the boat اتريس. بس ما راح تحمل الجذع على القارب يعني، صح؟ في حدا فيكم بيقدر يحمل هذا الجذع؟ That is enough. That is enough, boy. What? The journey, the marked trees. الأشجار المعلمة. Follow the river downstream. Okay. طب الجذع، الجذع ليش كسرته طيب؟ شو عمل بالجذع؟ Oh, I'm sorry, I'm sorry. What? Did something change? The forest feels different. Everything is different, boy. Everything is different, boy. Yes, sir. كل حاجة اتغيرت. Okay، هي الهاي اللي بحرك فيها هي اللي بوجه فيها وصلنا؟ okay بدي احاول تكون الشغلة هيك فيها ليونه اكثر. حسان لا تخبط بكل اشي حسان. انا معجوق في كريتوس ومعجوق في God of War. هذا الجذع اللي okay هو جر الجذع وراه. okay انا معجوق مش شايف كل اشي. عيني هيك بيعملوا قاعدين. okay جر الجذع وراه، ممتاز. طب ايش بدي يعمل بالجذع؟ nice nice environment، البيئة حلوة والتفاصيل من الاخر. على فكرة بتهيألي لو كان عندي ال Pro PlayStation 4 Pro على تلفزيون 4K بيكون غير الاشي. I think اكيد بتدعم ال 4K اكيد، بس even so it's very nice. اترياس ليش حزين انت؟ ليش هيك حاطط راسه بالارض؟ That was the last. اخر جذع هذا. في تاتو على ايدك يا ولد، على ايدك وعلى رقبتك على فكرة. مين هاد؟ اوه امه؟ All there do I see my father. All there do they call to me. All there do they call to me. All there do they call to me. Oh, there do they call to me. Oh, there do they call to me. She's ready. She's ready. مين هاي الأم؟ هاي اللعبة رح يكون فيها كتير دراما دراما and I love it. Find your way home. You are free. You are free. I'm sorry. Squeeze. تلجة تلجة. على فكرة امه هاي، لانه هاي سكينة امه. Yep بتذكر هذا الاشي. اها yep. Now it is yours. She taught you to hunt. She knew. Show me. Now? Now. اوه، فرجيني شو علمتك من بالنسبة للصيد. هلا بقول له، هلا فرجيني، عشان ينسيه على فكرة، عشان يلهيه، عشان يلهيه. What are we hunting? You are hunting deer. انت اللي رح تصيد يا معلم. In the direction of deer. Okay. This way. صيد لنا غزال يا اتريس. Damn, hunt with Atreus. صيد مع اتريس. Okay، هلا الكاميرا كيف؟ Why are we doing this now? I need to know you can survive the journey. Then we leave for the mountain? Depends on you. Hunt. Okay، بدنا نروح على الجبال لحتى نصيد غزال. والكاميرا من الاخر، ايوه هيك، ايوه هيك الكاميرا. خرعتني من شوي على فكرة لما كنت حامل الجزع، فكرت انه محدودة. لا مش محدودة يا دودة. بس كيف ال graphics؟ عمي سانتا مونيكا، هذا استوديو سانتا مونيكا معروف بال What did you find? Tracks. Not deer though. على فكرة كريتوس كل ما يحكي رح يخرعني، أنا متأكد. What did you found? Wait wait, look around, press of... هذا camera settings. ما بدي أغير إشي بالكاميرا، الكاميرا منيحة حسان. خلص okay خلاص. Oh what happened? أيوة عناصر RPG. Okay هاي ال weapons. هذا ليش لف علي هيك كريتوس؟ أعصابك. Okay wait، معنا فأس، وعلى فكرة ممكن ناخذ كمان 3 أسلحة I think. Strength 5. طيب وهذا ال shield شو اسمه؟ دوكن شيلدر. طيب في معنا قوس وسهم على فكرة، بس مش قادر اوصل له. Okay هي ال armor. Okay بسيطة القصة، بس 3 اشياء. Okay وفي برضه درع لأترياس بس مش قادر اوصل له. Skills، ايوه شجرة ال skills، هذا اللي انا بحبه، هذا اللي بحمسني اعمل كل شيء عشان امل الشجرة هاي. Okay range combat، close combat، كل حاجة مسك. اوه في شجرة skill للفأس وشجرة skill لل shield. طب okay هو طب okay okay بعدين بنشوفهم. Map، خريطة، goals يعني هدول المهمات. Okay codex الملفات اللي من طولها، resources. Okay simple enough. انا حابب قصة العناصر RPG اللي فيها انه نطور سلاح ونطور الشخصية ونعطيه درع ومش عارف ايش و skills. شو هاد؟ Lost and found, new artifact set. شو اخذت؟ Okay okay wait wait، اخذت؟ Yep. We found this little toy near the house. I used to have one like it. I think it may be part of a set. If we can find more, they may be worth something. هذا جزء من لعبة دمية، يعني جزء من دمية، فلازم نجيب بقية الأجزاء. هي من أولها حسان. شو أخذت؟ hack silver. هاي بتهيألي هاي ال currency تبعت اللعبة، العملة صح؟ صرنا بنلاقي كنوز من أولها. أنا سمعت إنها عالم مفتوح صح؟ أو إنه يعني ممكن الواحد يتحرك فيها بحرية زي هيك. Boy, يما. You missed these. Boy، أوه هدول tracks. Close. آثار الغزال. See? Tips are too wide. صحيح مش غزال هذا. Mountain goat? هجحش. Your mother taught you well. إذا أنا عرفتها هي قصة. Yeah. يعني الإجر قد بلاش أحكي كبيرة الغزال. الغزال إجرها صغار تاني. بس ما في، أوه مليان في أشياء مرمية على الأرض. Hack silver. Yep. Currency، عملة. إيه طب اعمل هيك ال map. Okay احنا هون شو the journey. Okay what. Okay hunt with Atreus. طيب ماشي خلص، ماشي ماشي. Come on Atreus، ابوك جوعان بده ياكل غزال كامل وهو عايش. More tracks? Yep. Yeah, but they're too round. Could be a wild boar. Good. خنزير. Okay بقول له ممكن يكون خنزير بري مش غزال لان هالاثار عريضة. Jump. Press to jump. Okay. اوه يما. This way, boy. This way, boy. كل ما يحكي boy. Wait, deer tracks. They're fresh. This way. يلا يلا. خلص okay حلحقك، مش حدور في كل شيء. What? Okay. Wait استنى يعني استنى. يوو! ما احلى هالغزال. Slow down, boy. Slow down, boy. You are hunting deer, not chasing it. بالضبط، بقول له انت عم بتصيد الغزال مش عم تلحقه، فاستنى شوي. بس اتريس، اخ استنى شوي، انا بحوص بحوص يا، حسيت في طريق هون. Okay فيش طريق. مصاري مصاري، ليش هيك العالم ترمي مصاريها على الارض؟ طلع hack silver، طلع 223. معقول؟ كثير عنيف. كمان silver، لازم نلم silver عشان نشتري اشياء. طلع كمان واحدة. Damn. اوه في جنزير هناك، هذا شكله راح ينزلنا الى الهاوية. We are going to hell. واستنى يخرب بيتك، هلا بيكسر براسه. Step aside. طلع هلا، شايف؟ طلع هلا شو بده يعمل. ايش؟ Press. Okay. اوه L2. What? بس وين راح ال... Oh recall the axe. اوه لا لا انا هيك بنعجق زيادة. لا لا لا. Not damn. استنى استنى. شفناها هاي. طلع استعجل اترياس، استعجل هلا بيعصب. Now his guard is up. Only fire. Only fire. When I tell you to fire. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. Find it. ما قال لك استنى. برجع احكي لك نفس الحكي، قال لك استنى. Find it. Find it. بعدين وجهه مجروح الولد، شفتوا في جرح على خده. Find it. ليش بركض لحاله قاعد؟ اوه wait. You are not ready. Stay back. R1. R1. Okay. Damn it. هذه زي Bloodborne الضربات. R1 مش عارف شو. Free. في واحد وراك. لا مش على ابنك، مش على ابنك، يخرب بيتك. Wait. طب كيف بنشل؟ No. Wait. It's very interesting. You are dying. شو صار؟ بس اثنين. بوم! وانت طاير في الهواء، في الهواء، في الهواء، وكمان boom boom. What? L1 block. اوه okay. لك شو انت وياه عم تعمل؟ اوه okay. Double attack. اكيد في counter attack صح؟ استنى شوي، استنى شوي. تعال تعال اضرب بس انا. ايوه هيها. طبعا في، طبعا في، طبعا في، طبعا في، طبعا في. صد. طب ليش ما بنشن؟ خذ هاي، بو بو بو. عملنا ال counter attack، yes، وسهلة. أوه. شكرا، شفتوا right blank او whatever شو حكيت. تعال نعمل counter attack، counter attack، counter attack. Okay، لا لا، تعال تعال انت، counter attack مش مشكلة. يلا 1 2 3، ايوه، بو بو بو. Damn.